على بيتك. جولييت ليش عم تقولي هيك؟ احكي لي شو صار؟ اجت وحدة على المحل، قال هي مرتك. مرتي؟ والله ما بعرف، هيك قالت وهجمت على الست جولييت وسمعتها حكي ما بينحكى وكسرت بلور الواجهة. بالزور طلعناها لبرا وكنا رح نطلب الشرطة. ها، وكانت جايبة هي معها. نحن مو لبعض، يا ريت ما وصلنا لهون. خلص كمال. جولييت مستحيل تكون لإلي، أنا متأكدة. شفتي لي فتون شي؟ قاعدة بالصالون عم تتفرج على التلفزيون. منيح. بس أنا ما شفتها اليوم الصبح. نزلت على الجنينة، قال بدها تغير جو، معها حق تمل. هلأ لو جبناها جاهزة مو كان أحسن؟ الله يسامحك، حتكون أطيب من اللي أنا بساويها. لك وين هي المرة المجنونة؟ أنت شو فكري حالك، فهميني؟ خير. شو يلي عملتيه؟ أنت بأي حق بتساوي هيك؟ حلو والله، تاريك رجال وما معي خبر كمال بيه. انت كيف بتتجرأي وبتروحي لعند جولييت على المحل؟ بقى تجيب اسمها على لسانك قدامي احسن لك. شوفي كمال، فهموني. انت مشكلتك معي مو معها. بأي حق انت بتكسري لها المحل وبتسبيها؟ ها ها، شو نسيان عملتك وعم تستقوي؟ ما شاء الله عليك، واضح انه عشيقتك اللي ما معروف قرعت ابوها منين معبيت لك راسك على الاخر، ما هيك؟ لا فتون. الظاهر لانه عمي مو هون عامل حالك زلمه، لو كان هون كنت بترجف من خوفك قدامه ما بيطلع حسك. فتون، صدقيني إذا بتتعرضي لها مرة تانية ما تلومي غير حالك. اهدى يا كمال، ما بيصير تحكي والله هيك. هذا اللي ناقصني، عم يهدد كمان. سمعتي مرت عمي؟ صاروا بنات الشوارع أهم عنده من مرته وبيته، وبكل عين وقحة جاي تخانق. أنت واحد ما بتستحي، دخيلك يا ربي، أنا شو عاملة بحياتي لتبليني هالبلوة؟ لا لعندها، إن شاء الله ما بتوصل لعندها. أنت شو اللي عم بتقولي؟ خلص عيب عليكي. خلص كمان؟ طفرة لجولييت، خلص بيسواكي وبيسوى كل عيلتك. شو صار لك أنت؟ واحد جنيت؟ إيه جنيت، اللي بيعيش مع وحدة مثل حكايتها أكيد بده يجن. بس دير بالك ليطق لك شي عرق يا روحي. إيه والله لأمسحها عن وش الأرض لهالشرشوحة تبعك. خلصنا؟ أصلاً خلصنا رح تندمي. مشان هيك ضيعت عمري مع وحدة مثلك وما عاد فيني أتحملك. نغصتي علي عيشتي وما شفت معك ولا يوم راحة. خلص يا أبني، ضايع عليك، لا تضربها. لك حلي عني بقى، حلي عني، حلي عني. كمال ضايع عليك، اتركها. خليك هدي حالك. لهالشرشوحة. بس يا كمال شو عم تساوي يا أمي؟ والله ضربت الدنيا فوق راسك وراسها وأنا بورجيكم. رح تندمي يا فتون، هالمرة رح خليكي تندمي عن جد وتدفعي الثمن غالي. صدقيني رح خليكي تندمي على كل شيء عملتيه. شو أعلى ما بخيلك اركبه. مشان الله. لك وعم تهددني كمان. إيه والله لخليك تحلم تشوف وش بناتك. شفتي كنتك المحترمة شو قالت؟ انتو خسرتوني. ما بقى بدي اشوف وشك، نلع من هون. انتهينا. هدي حالنا يا كمال. خلص فتون، رح ترجع لهون وترجع قدام رجلي. ما تحلمي ارجع لك. وقف شوي، رد علي. بالاخر برجوعك لإلي. فتون لوين رايح يا ابني؟ انا رح اموت. يا لطيف يا لطيف، الله يوفقك. لا تروح يا كمال، لا تخرب بيتك بايدك، والله بتندم يا ابني. معلش يا امي، انا بيتي مخروب اصلا وما عاد بدي اشوف وشها. ليش هلا صارت ما بتسوى؟ هيك عم تتعدى بخطية بناتك وعم تتعدى بخطية امك، مو حرام عليك يا كمال؟ ليش؟ مشان الله امي، خلص تركيني بحالي. لا يا كمال، لا اسمعني، لا يا كمال، لا لا تروح وتتركني، لا يا كمال، كمال. جولييت يلا حياتي، تعالي كلي لك لقمة. كل انت، انا مو جاي على بالي. انت من الصبح ما دقتي الاكل. خلص لا بقى تبكي. كيف بدي ارتاح اذا ما بكيت؟ شو اعمل؟ تبهدلت قدام الحارة، ما عاد الي وجه اطلع بعيون الناس. كيف بدي ارجع على المحل مرة تانية؟ كيف رح مر من الشارع؟ كيف رح اتحمل نظراتهم الي؟ كيف؟ لا تكبريها حبيبتي، كل شي بيتصلح. قلت لي ما رح تلاقينا وقدرت توصل للمحل. إذا اجت على البيت شو رح نعمل؟ نحن لازم نترك بعض. انت عندك عيلة، فيك ترجع لهم قبل ما يسوء الوضع. ما رح نرتاح، ارجع لبيتك ومرتك. جولييت عن جد بيروح كل واحد بحاله، هيك أحسن. جولييت شو عم تقولي؟ ما بقدر. لا بتقدر. جولييت انت صرتي كل حياتي، ما بقي لي حدا غيرك. صدقني يا كمال، إذا مو هلأ بعدين رح ترجع. أنا تركت البيت وما عاد أرجع له أبداً والله. ليش؟ ليش تترك بيتك وبناتك كرمالي؟ بس لأني بحبك، يعني هالشي لحاله برأيك مو كافي؟ ومتأكد إنه أنت كمان بتحبيني. مرتك كمان بتحبك. لو كانت بتحبني ما كنا وصلنا لهالنتيجة. أنا بدي إياك تكوني مرتي. أنا بحس بحالي معك، بحس إني صادق وما عم بضحك على حالي مثل قبل. هالشي كله عملته من شانك جولييت، أنا بحبك. وبناتك كمان، تقدر ما تكون معهم؟ ما في مشكلة ما لها حل، لا تشغلي بالك انتي.